على موزايك FM، نحكيو على الصحافة الالكترونيه. ضيفنا نزار بهلول، المؤسس نتاع businessnews.com.tn، وهو directeur de la rédaction. نزار. شوف، هي ال politique elle est partout، ال politique elle est في ال sport، في ال culture، في كل شيء، معناها كل شيء سياسه، donc c'est tout à fait normal مش تدخل في الاقتصاد également. هذا ما معناكش انك تحكي على اللي صار معناها récemment نتاع في سيدي بوزيد وكل. C'est plutôt un événement social. Je veux شوف، الصحافي اول حاجة لازم يعملها c'est يحكي، c'est un journalisme de proximité، لازم يحكي على بلاده، ماهوش journalisme تاع télécommande قاعد يتفرج في les chaînes satellitaires ويحكي على العراق ويحكي على فلسطين، alors هو il est incapable باش يحط يبلاسيها في خريطه. Donc يجي يحكي على بلاده، على الشركات نتاع بلاده، c'est par là commence الصحافه. C'est tout à fait normal معناها فما un événement في سيدي بوزيد باش نحكيو عليه. علاش récemment وقت انت حكيت على سيدي بوزيد والموقف وقلت الموقف نتاعك الكل، يمكن الناس برشا عباد قالوا راهو بندير جديد شراه نزار بهلول. قالوا لنا بندير، oui, bon، حكاية c'est une façon de voir les choses à mon sens. معناها il faut savoir garder. صارت مشكلة في سيدي بوزيد، تهولت في les chaînes satellitaires étrangères، قال لك تونس كاملة ماكله بعضها. وانا نخرج في تونس، العباد تبارك الله شيخه، ال salons de thé معبين، الستادات معبين، لاباس. Bon، شكون قال لك ساكتين؟ شكون قال لك شيخين؟ ساكتين مش شيخين. شوف، ما بين الكلام في التريكن وما بين واحد قاعد جيعان، معناها هي une très grosse différence. في تونس الحمد لله اليوم je ne pense pas. مهبط شيشة ب 6000 وقهوة ب 3000 وساق على ساق. مش لازم نحكيو على جماعة النصر ولا، je doute fort اللي فما شكون اليوم في تونس يبات SDF والا يبات جيعان، صعيب شويه. معناها il faut relativiser، il faut savoir raison garder. لا، فما ناس فقراء، سامحني نزار، فما ناس ما عندهمش، فما ناس vraiment يعانيوا، معناها ما يعرفش روحه غدوه عنده باش يشرب قهوة صباح ولا ما عندوش. C'est vrai، c'est vrai. قداش ترى؟ ما عندناش، نعرف، ما عندناش ارقام. نعطيك انا. تو ما عندناش شكون يعطينا الارقام. لا لا، موجودين الارقام، موجودين الارقام، il faut aller les chercher. Taux de pauvreté في تونس il est inférieur à 5%. Officiel. Taux officiel، mais اخرج انت لبرا وشوف est-ce que تشوف des SDF كيما تشوفهم في باريس، كيما تشوفهم في امريكا، كيما تشوفهم في ايطاليا، كيما تشوفهم في مصر. معناها scène انا شفتها في القاهرة عمري ما ننساها، مراة عمرها 22 سنه، 23 سنة maximum، صغيرها في يدها عمرها 6 اشهر، ما في ساعتين تاع الصباح بايته تحت حيط وتبكي. C'est une scène mémorable، c'est une scène هذه عمري ما شفتها في تونس. Est-ce que انت في سيدي بوزيد حكيت عليه، حكيت يمكن ولا هبطت les articles اللي جاوك من ال TAP الكل؟ هبطنا un seul article نتاع pense، هبطنا une opinion تاع زيد كريشان، مدير التحرير نتاع Réalités. هبطت انا chronique où je donne mon avis en toute âme et conscience. كلاك سب من بعد. كلاني سب من بعد، وتحملته وجاوبت على القراءة نتاعي اليوم، تحملته والسب، معناها j'attire l'attention aussi، السب اللي جينا الكل خرجناه، tant qu'il n'y a pas de diffamation، tant qu'il n'y a pas d'insulte للاشخاص اخرين، خرجناه. معناها c'est une preuve اللي نمنوا بحاجة اسمها حرية التعبير. معناها واليوم جاوبت القراء نتاعي en toute honnêteté، en toute âme et conscience، mais en toute âme et conscience aussi ما نجمش نقول خويا تونس ماكله بعضها alors que ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai، mais ce qui est vrai انه التونسي ما عادش عنده ثقة في les médias. Ça c'est clair، mais هذه مش غلطتين. غلط شكون؟ هذا c'est tout un système d'information في البلاد. انت ك journal électronique عندك معناها مسؤولية في يمكن تطوير حرية الصحافه، في التقدم بحرية الصحافه، في est-ce que عنده دور اليوم، معناها الصحافة الالكترونية عندها دور وقت اللي هي اصلا مش منظمه؟ Bon، مش منظمه. شكون نمنو، شكون officiel، شكون مش officiel، شكون عنده موقف، معناها موقف متزن وموقف vraiment مخمم فيه بالكدا، وشكون يجي هكاك يهبط il dit n'importe quoi على خاطر احساسه هو الشخصي. الصحافة الالكترونية bon مش منظمه، ça c'est un problème administratif، mais ما نجموش نكذبوا aussi، on reçoit des financements من عند les entreprises publiques tunisiennes، Tunisair، Tunisie Télécom، معناها مستعرفين بينا معناها. ايوه، ما يجوكش من la TCE؟ ما يجوكش من la TCE؟ يجيو من la TCE، يجيو من la TCE، on a un chiffre من la TCE، oui. معناها même si c'est des entreprises, on n'a pas d'appel d'offres, mais on a des entreprises publiques qui passent obligatoirement par la TCE، و la TCE تخلصنا في الوقت، contrairement aux entreprises privées. معناها ça حقيقة الحق، ما نجموش نكذب على TCE ولا غير la TCE. Bon، مش نبعدوا باش ما يقولوليش بندير، معناها تقول الحق يولي بندير، هذا الاشكال. L'affaire. هو اليوم اللي صاير يمكن مشكل يزال انه كل حاجة تقولها تشبه شوية الموقف الرسمي وهو رايك انت شخصي، تولي بندير. Exactement، et ça c'est un problème où nous sommes plus ou moins discrédités، et ça c'est pas le problème de la presse électronique في تونس برك، c'est le problème de tous les médias، y compris Mosaïque، y compris الصحافة المكتوبة، y compris التلفزة، التلفزات. Ça c'est un problème général. علاش؟ شكون مسؤول عليه؟ est-ce que احنا صحفيين مسؤولين عليه؟ est-ce que انت ابو بكر animateur في موزايك مسؤول عليه؟ ولا المسؤول في الاداره؟ ولا المسؤول في ال société civile عنده جمعيه؟ C'est un problème global معناها. مشاكل ال presse électronique نرجع نحكيو عليها من بعد شوية في ميدي شو على موزايك اف ام. ضيفنا نزار بهلول، المؤسس نتاع بزنس نيوز. ميدي شو. ميدي شو. المدي نزار بهلول ضيفنا اليوم، رئيس تحرير هو، bon، directeur de la rédaction ومؤسس businessnews.com.tn. نزار، وصلنا للمشاكل نتاع tout ce qui est électronique اليوم، معناها les médias électroniques quoi. Est-ce que ça existe في تونس تنظيم كامل ل les médias électroniques؟ حكينا فيه موضوع قبيلة شويه ابو بكر، c'est un problème d'ordre administratif. ما عندناش رخصه officielle. الصحفيين نتاعنا ما عندهمش carte de presse. فقط le nerf de la guerre c'est l'argent. اليوم les entreprises publiques يعطيو فينا la publicité، c'est là l'essentiel، parce que c'est avec cette publicité là اللي نخلصوا في الشهر نتاع الصحفيين نتاعنا، les techniciens. Et avec ça الصحافة المكتوبه، الصحافة الورقيه، تعتبركم العدو نتاعها اليوم. يعتبرونا العدو، ils sont libres، معناها كل واحد يعتبر يشوف غيره، اللي ما يفهموش يعتبروا عدو. معناها quand je vous comprends pas، je vous considère comme ennemi. Ça c'est. ايش معناها ما يفهموش؟ Je pense qu'il y a une très grande complémentarité تنجم تصير ما بين صحافة مكتوبة وصحافة إلكترونية. Prenons un cas par exemple كيما الصباح، باش نلانسيو bientôt un grand journal électronique. الصباح مثال، شنو يمنع اليوم صحفي في جريدة الصباح ولا في Le Temps ولا في La Presse ولا في Réalités يكتب المقال نتاعو، باش يبعثه هو للمونتاج، باش يعمل l'infographie، ومن بعد المونتاج باش يمشي للمطبعه؟ شنو يمنعه مش يخرجوا immédiatement على site internet نتاعو؟ Et là, il va me concurrencer directement. Donc يعتبرني العدو نتاعو، ياخذ الصنعه، façon j'ai rien inventé، ياخذ الصنعه، il l'a fait، parce que هو il ne veut pas la faire، يعتبرني العدو نتاعو، c'est facile معناها. نزار، يمكن سؤال انا تسالي برشا مرات، صحيفة الكترونية ولا site internet ولا منين يدخل فلوس؟ شنو هما المداخيل نتاعو؟ موزايك اف منين دخل في الفلوس؟ Voilà، c'est clair، c'est de la publicité. Voilà. كيما.